كل جزء سيو سلز أجاش تخونكم welcome تحطهم حجي مزز تححز طرح ولا نابنت عسى شو ما انت مسأخذ لك أنا نبي جزء من دخوله زعينه تحطه as long as it's educational as long as na education related تخوينه كحجزكم خليه ويكملوا سلكم خليه جسي اسم سحالفو ناب 6 فورم خورو 6 فورم مسودو ناب يونيفرسيتي خورو قرب سو ستيل مس اب تمرت تححز لزخونه اتقند ناتي جن اب تيك توك دمصاني امناتنا كوميونيتي بزح ولاد له افلطو زيبلو دقو يونيفورم غيروم قريسوم زخودو جن غالي يابشا كفل انت يالا ودي يابشا كفل انت يالو ابتاشا كفل دقرا هم يالو ابنتاي ست يالو زي فلط ولاد بزح سلازخونه استو طرحنا تيار استي بخوم ايه كابوت زبل حتو رئي حلف زبلو اي ملسني مالتي Okay, say my name. Say my name لتحسيبه. Okay, say my name. Hopefully تمليسات الكاتخون. So, Elizabeth. I don't know عد ميوم. Let's start with reading bedtime story. كابنا أشتغلوا reading bedtime story. مصحفتهم بقولهم ما تسأل كذا مصحفتي زخون أدرك كيا مصحفتي كم بقولهم كتنبب كسمعها كتنبب كل إخبار عن جمر. كم بقول أبزا أخول عدمها إنه كم بقول زيادة نتابعه. User 95 كاباخي بزحت ماهرة thank you so much. You're welcome. Rosie, could you please explain about 6 form? 6 form ما تحجنا إذا حالفوا كوليجي. أفتح حسرت حدا خفلي قلعت مس حالفوا أخل نقوم سمتو أب 6 forms بهالكوليجي خلو traditional مالت كم زي أبعدنا دحنا. أبعدنا حجنا أبنت مشالو secondary school وديكا وhigh school وديكا university غير إذا حجتي traditional أبنت جن كألو technical جرامر نابل كان يمان تساقام كأثر لا يستغليها حج 6 form traditional قلعت normal إذا عادة ولدم بقى عند خود جن أكن 6 form ما له خالد مرزوه B-Tech زبحالو T level زبحالو حجتا 6 form نايز حالفو college كوينا حسيت حدا ود أبيلهم تبوا مسومت GCSE ناب 6 form يخلو 6 form أب 6 حج في اللي انتاي أب GCSE تشعت أم فتون قال بيت متات شو منطقة قبل لأن سفالي مهنات قال لها أخذت تشعت على فتون خلي يمكن أب GCSE تشعت exact تشعت subject يوم فتونو أب 6 form جن 3 subject رحم زي ما هارو تن 3 جنا أب secondary school كله أب year 11 كله يوم دمرت 1 subject مالتي مسألة وقت 6 form حجي تن 3 subject قالوا أم كل تعامت مهروان AS and A level بحالة كل تعامت مالتي A level ون بحالة الكورس 6 form دحر ده يسمعكم A level كل تسمعهم بس مالتي كل تعامتي أبز كل تعامت بصريحة شعب أو خلوها university مرتو أب 6 form كله university مرتو مالتي 3 university مرتو خابن تقبلت توصدهم مالتي so after 6 form كلهم نحطوا بصريحة كم تزدلي وان حكي دلهم شو عنا بيونيفرسيتي يقصلوا اتن اب 6 form دمرت وان 3 subject مبزحتوا اجزي نت اب يونيفرسيتي هم هارو ودولي ناود وصدهم ناود حجزهم كم فاونديشن كوينانين ስለዚህ كمرص هلو اب 6 form تاي subject كم هارو ولاد تحجزهم صبوي حد جزي قلعه مخان رحتهم مريصمو محاستهم مريصمو يمرصيهم subject ግን مستناتهم اب يونيفرسيتي كم هارو مدب زلو متحازي بلو خون خالي hopefully زيا at least good start like هو ربع صحي مثلاً that's why general information دم كله قال ولدنا لو لقوا ما وقت يوم دلو كابتن سلسته حانت ترفو ويقال بزح على زقاتم أو ديتيل أنا أتوني نحجي ويت زمرت وا 6 form حزيت أبولتهم قال ما لا له كم زي مثلاً نقول انتهي 6 form تحت فذلك سلازي 6 form مالت تحرج CSE زقاتو ونايز حالفو كولج مالتيو 6 form كل تعامتها أبقى مسودوها يونيفرسيتي أتو hopefully that helps from which age they should learn to prepare for exam GCSE إلا تحتي دحريا إلا تا شمقها إيرا سيعك الله لغي GCSE كم تعلم تتخيلوا خم جمرتا تجدد جن كاب تشعك فلنا يقدر تجدد مالتي نمن تاي حجتي نايزة عادة مرتي كي stage 1 كي stage 2 كي stage 3 كي stage 4 نتبه هالي المعار
كي ستيج 4 حجتها ناي مودة جي سي اس خفتون خلويا كي ستيج 4 حجي تاشع كفل 10 كفل 10 حد خفلين سلازي انت هون كاب كي ستيج 3 كدالو صبا كي ستيج 3 حجي شابعين شامنين مالتي فاونديشن فيري امبورتانت عند حركم قال زي حلفاتكم كاينه هاني اب كي ستيج 3 مالتي Okay. What is the difference between college and sixth form to Zinabarki and Dekana Hani? Sixth form Kori encourage can go from the Zibalki. College, sixth form of college. Just cool gize. Naiza halafun nice tarafun college ilay falali. Naiza halafu college, nice tarafu college. Sixth form harakat naiza halafu college. Yigan buzuh kalibuna lo. Nice tarafu college kallo. Slazi كاب كولج ناب كولج سي نايزي حالفو دي نايز ترافو مفلات صبوقي سوكس فورم خورس دقنا انكارج كنقبرو مالنا لو تبل قال قلعت هايفوتو بونيم ابكن 6 فورم ابتخال عينت نايزي حالفو كولج خوري داس دبلوم نابنت بي تيك زبحالالو تي ليفل زبحالالو اوكي حجو سنتاي قال براكتيكالي بيتكا تسرحو ناي ميكانيك قال مالكون حدو لي خوينم حجي أبتناي بعد تي ليفل دبلته بيدوم سلزل لا مامودو مالتي ولا خابون ساونا كلتا عامتها كاب امس حالفها يونيفرسيتي خودو مالتي 6 فورم خورس انكارج كن غبرم دتبل جن صبوي تخيلنا نمنتاي تنور عدينا منباب عدينا مصحف عدي سلازي سكاب 10 حدا خفلي سكاب جي سي اس سي تم قلعت ستيلنا اشتيم دلو ممهران يمزير حلفنا دوستو نايتي تمرتي اب 6 فورم جن بعل داس وايم ثلاثه سبجكت احد مهارو مبزحت اكزيون ثلاثه اكزي بسومن يوم كولج تخولو اتسترفا جن بعلكم اب غزا خونكم مصنعت غبورو اب غزنا خونكم ريسيرش غبور يم زبحالو تم قال الحجي ازيم من باب نخفوتو يم بوش دخون يقدوديو بعلمكم مهارو مالتي اتخوم اسكيل كان اسمح نغو يونيفرسيتي يحجزني اب يونيفرسيتون بعلم ريسيرش نعم غباري مهارو مالتي سلازي ثم قلت نحرد اكاديميك ناي من باب ناي مصحاب فوتو قلعت كوينم كابنا بعل تي ليفل كابنا بعل كال عينت كولج ناب 6 فورمز بلصه من مصحفتي فقري هنو حادروم يقددومي مس مصحفتي غزيان هطفو يقددومي مالتي قال قلعت كن مصحف زي فوتو لو سلازي نزياتو